السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ جيت لكم النهارده في فيديو جديد، والروتين بقى كله افكار. يعني اللي عايزه افكار غدا متبقي عندها وعايزه تحوله لتاني يوم لغدا تاني خالص، النهارده الفيديو ده هيفيد. اول حاجه، هنا كان عندي مشكله في الكهرباء، كان مش عارفه مره واحده كده عندي مشتركين ضربوا، فجوزي جاب لي دولت جداد الحمد لله بعد 20 سنه. فيعني انا كنت فرحانه قوي ان هو اخيرا جابوه. كنت بادئه الفجر كده، صاحيه الفجر، كنت الركن اللي انا عاملاه للصلاه ده اللي بصلي فيه، فكنت زعلانه قوي ان هو مطفي. عملتهم اول حاجه وقعدت بقى اصلي واقرا قران لغايه ايه ما القطاقيط صحيوا. عملت لكل واحد فيهم ساندوتش كده بعسل وطحينه وعملت لهم بعديها ايه بيض، قلت ياكلوه. بصوا بقى اللي بتقولي انت بيتك على طول متروق وهادي، تعالي اتفرجي اتفرجي على بيتي المتروق الهادي. على فكرة يا جماعة، كل البيوت اللي فيها اطفال كده، ما فيش بيت فيه اطفال بيبقى هادي ولا يعني كله منظم. انا سايباهم الصراحة يلعبوا، كان معاهم ابن عمتهم فسايباهم يلعبوا براحتهم، كل شوية اروح اكلهم وارجع. بصوا بقى، يلا تعالوا نبدأ. جربتوا الكيس ده يا بنات؟ عايزة اقول لكم ان هو طلع اختراع بجد. اختي قالت لي عليه، انا كنت هعمل النهاردة تعالوا نشوف هنعمل ايه، اكلة يعني باللحمة المفرومة. فقلت طب يلا بقى اجربه بما ان فيها لحمة مفرومة وكده. هو انا بحط عليه كوباية المية اللي انتوا شفتوها دي، وحسيت انه عايز ربع كمان، وسبته. بتسيبيه 5 دقايق وبتحطيه على تعصيجة اللحمة بتاعتك. هنا كنت بادئه ان انا هعصج اللحمة، قطعت البصل. قطعي بصل هنا كتير قوي. بصوا انا بحب اطبخ بالبصل الاحمر، مين زيي؟ لان عندي امي ما بتحبش البصل الاحمر خالص، بتحب تطبخ بالبصل الابيض. ف يعني انا ما اعرفش البصل الابيض للسلطه ولا الاحمر، يعني انا مش عارفه، هو في واحد فيهم للسلطه بس عامه انا بحب البصل الاحمر قوي طعمه في الاكل. بحس ان البصل الابيض بيبقى حامي بزياده. فاللي عنده معلومه يا جماعه يا ريت يفيدنا في الحوار ده، انتوا بتطبخوا بانهي لون بصل؟ كده كده الاتنين نفس الطعم. بصوا، هنا بقى انا طريقتي في تعصيج اللحمه، يعني انتوا كل واحد بيعصجها بالطريقة اللي تريحه، عشان يعني تحطوا عليها اللي بيزود اللحمة المفرومة ده. انا هنا بحط بصل وبحط توم، يعني لحسة توم بسيطة خالص خالص، يعني عشان يعني الاكلة دي بس، لكن في اكل كتير ما بحطش فيه توم مع اللحمة. هنا حطيت ده كان نص كيلو لحمة، وما شاء الله اول ما حطيت هتشوفوا التاني عليه عمل معايا يعني غالبا كيلو. بقول لكم ده بقى منه لاكل بكره. انا عامله لكم يعني ده يوم 4 رمضان، وعامله لكم 5 رمضان معاه بكل حاجه بكل تفاصيله، عشان ندي بعض افكار. يعني ممكن لعل وعسى واحده بتتفرج عليا دلوقتي عندها مثلا لحمه مفرومه في التلاجة، خلاص بقى عرفت هتطبخ ايه بكره. بحط قرفه، بحب القرفه مع اللحمه المفرومه جدا. كزبره، بهارات لحمه، ايه تاني يا رويدة؟ فلفل وملح طبعا، وبابريكا، والسبع بهارات نسيت اقولها لكم، السبع بهارات. كده خلصتهم اهو. فضلت اقلب فيه، حسيت ان لما نزلت عليه اللي هو بتاع اللي بيزود اللحمه، هو اسمه ايه والله ما انا عارفه. المهم عمل ميه كده، فقعدت اقلب فيه لغايه ما شرب ميته كلها، وطفيت عليها زي ما انتوا شايفين. بس دي اول حاجه في طبختنا النهارده، تمام. وكنت غاليه لتر لبن هناك اهوت. وهنا بقى عشان اكمل باقي الصينيه اللي هنعملها النهارده، عصرت طماطم زي ما انتوا شايفين كده، وبدات ان انا انزلها على اللحمه، وسبتهم. انا نقلتهم على فكره في حله اكبر، لان حسيت ان الحله صغيره. انا كميه اللحمه لما ضفت عليها البتاع خدعتني، دايما بعمل في الحله الصغيره. فعايزه اقول لكم ان انا غيرت المقاس، ففعلا هي عمل كميه لحمه كبيره جدا. البتاع ده اختراع يا جماعه والله. هو ده برغل ولا ده ايه؟ يعني انا حاسه ان هو برغل. بقول لكم هنا بقى، بصوا المنظر لا يسر عدو ولا حبيب. قلت خلاص يا رويدة اقفي بقى، نضفي الدنيا حواليكي على ما ما الصلصه تستوي.
جينا هنا بقى بعمل البشاميل. انا بعمل البشاميل لتر اللبن او الحليب، عشان الناس اللي من بره بيقولوا لي ايه اللبن ده، اللي هو الحليب. لتر الحليب بياخد 4 معالق هرم دقيق على 3.5 سمنة. يعني السمنة خليها اقل سيكة من الدقيق عشان يتقل معاكي. لو قد بعض هتلاقيه يعني نص نص، والسمنة لو ازيد هتلاقيه مية خالص. طبعا انا حطيت هنا ازيد من 4 معالق لان انا كنت حاطه لتر ونص حليب. كان عندي برضو لتر في التلاجة. ده باخد القشطه بتاعته كده اهوت، ورندا هي اللي بتضربها لي الصراحه، بتعملها لي سمنه بلدي فبحوشها. خدت منه نص هنا، وهقول لكم الباقي بقى باللبن ده هنعمل بيه ايه. انا اولادي اصلا تعبانين النهارده وامبارح، فمش بديهم لبن خالص، فبدل ما يقعد في التلاجة هحطه في حاجه بقى. يعني هتشوفوا مع بعض النهارده يا جماعه، والله بجد مش عشان الفيديو بتاعي بس، النهارده الفيديو كله افكار، فيديو جميل قوي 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 قوي، هتستمتعوا بجد بكميه الافكار اللي فيه. تعالوا بقى الفكره بقى اللي محدش بتاع عصير هيقولك عليها ابدا. ده بقى انا بعمل ميكس بين فاكهه وبين السوبيا. السوبيا مع المانجا والسوبيا مع الفراوله رهيب. بصوا بقى، بصوا الحلاوه كانكم بتشربوا ايس كريم. انا هنا السوبيا عملت لها ايه، 9 معالق من بودر السوبيا دوت. لو انتي بتعمليه في البيت تمام ماشي، وحطي عليه معلقتين كريم شانتيه ومقدارك بتاع السكر. تمام يا رويده لغايه هنا ايه تمام. عملوا معايا الكميه دي، وفي نفس الوقت كانت ايدي ايه في البشاميل. فسبته شوية على ما المانجا عندي يعني تفك. كانت في الفريزر، ماما هي دايما هي اللي بتفرزها لي كل سنة، وباجي على رمضان باخده منها. بصوا وانا واقفة عملوا الريموت، فاجوا ايه قالوا لي الريموت الزرار بتاعه طار. احباب الله. قاعده بقى هنا بقى ايه، بعمل رق من الناحيه دي ورق من الناحيه دي. في ناس بتقعد تكسرها وقصاقيس من الناحيه دي عشان توزن الصينيه، لا هي بتتوزن. هوريها لكم في الاخر، كلها بتبقى طبقات وتحفه، ما عدا اخر طبقه بس هي اخر طبقه بس هي اللي بكسر لها، يعني عشان تبقى ايه البشاميل بتساوي. ايه قولوا لي وصلتوا للجزء الكام في القرآن يا بنات؟ عايزين نعمل فكرة، تيجي نتسابق وان شاء الله يوم 15 رمضان نشوف كلنا وصلنا لكام في الجزء، كام جزء في القرآن. كان عندي بقى زي ما قلت لكم ابن عمة ولادي هو ما بيحبش الجبن. كنت حاطه ايدي بقى على قلبي، قلت ايه رويده ما تقوليلوش ان فيها جبن. وفعلا ما قلتلوش، وهو اصلا اول ما دقها قال لي حلوه قوي يا طنط، جميله قوي. قلت الحمد لله، مش هقول له بقى دي هي فيها جبنه. الصلصه باللحمه المفرومه دي يا بنات اتبقت لتاني يوم. تاني يوم اوريكم برضو في نفس الفيديو عملنا فطار ايه. اهم حاجه تسهلي الوقفه على نفسك في المطبخ، يعني مش شرط تفرزي 20 تفريزه قبل رمضان زي ما انا كنت بعمل. والله لا، حاسه ان الدنيا كده هاديه والدنيا كده براحتي، فاهمين ان انا قادره اخترع افكار اكتر من اني خلاص دي الكذا ودي الكذا في الفريزر. وانا واقفه بقى قلت يا رويده ايه، انت خلصتي الاكل، دخلت الصينيه تحت، فقلت ايه شويه بقى كنافه. رمضان بقى، رمضان يعني كنافه، ما عملتش حلويات خالص يا رويده. انا في الفيديو ده عامله لكم 2 حلويات يا بنات. استنوا بقى باقي الفيديو هتشوفوا عملنا ايه تاني يوم. بدات ان انا احمر في الكنافه كده. انا بحط يعني بسمي الله وبحط، ماليش مقدار معين، بس لو عايزه مقدار على النص كيلو كنافه مثلا 3/4 كوبايه سمنه من اللي هي في ايدي ديت. وعملت ضربت الكريم شانتيه وانا واقفه كده. وهنا بقى جبت الحلل بقى بتاعتي كلها، قلت يلا يا رويده عشان ايه تعب بقى، هترتاحي بعد الفطار ان شاء الله. جوزي طبعا ليه اكل مخصوص، هو كان في الجيم فبيبقى ليه اكل، يعني هو بيحتاج بروتين ازيد مننا. فطلعت له كده صدر فرخه كنت سايباه يفك مع المانجا، وتبلته اهو زي ما انتوا شايفين، ملح وفلفل. واهم حاجه في التتبيله دي هريسه الشطه. بصوا انا ده اصلا كان نص كيلو فراخ تمام، هو كان صدرين. عملت له صدر النهارده وصدر تاني يوم، واليومين عاملاهم بتتبيلتين مختلفين. فانتي خدي اللي تحبيها، اللي يعني التتبيله اللي تحبيها خديها. هنا كنت بعمل الشربات بتاع الكنافه على المقدار ده. انا كنت عامله يعني كوبايه سكر عليها 3/4 كوبايه ميه، وطبعا عصره الليمونه والفانيليا. الفانيليا ما بحبهاش سايله في الشربات بتاع الحلويات، بحبها بودر، بتقلب ريحه البيت.
كنت خايفة هنا بقى على ده يشم من ده حلويات على كده، فالحمد لله مفيش حاجة شمت من بعض. نقلتها بقى على العين الصغيرة بقى تاخد وتدي براحتها. كانت الساعة هنا 5 تقريبا او 5 الا ربع. بدأت بقى ان انا اغرفه في الكوبايات كده، وبقلب برضو من الناحية التانية هنا. والصينية ايه يا بنات تحت. الصينية بقى المفروض اصلا انت بتولعي عليها الشواية وشوية من تحت، لان اللازانيا انا مش بسلقها. انا بقى ايه، رحت مولعة من تحت ومهدية خالص، لاني مدخلاها من 3:30، فبراحتها براحة راحتها. وهتشوفوا شكلها لما طلعت. باقي المانجا بقى ضربته عشان اقول لكم ايه نعمل العصير الرهيب اللي انا هقول لكم عليه ده. في كذا فكرة في الفيديو، اللي يعجبك خديه. اهم حاجة بس ان يعني اتمنى ان اللي يعجبه الفيديو ما ينساش اللايك والسبسكرايب لو انتوا جداد معانا، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. هنا كان في تمر باقي من امبارح، قلت احط لهم عشان ولادي بيحبوا التمر قوي، والسوبيا والمانجا والفراوله اللي انا عملتهم، وغلفنا اللازانيا. وهنا الفراخ بتاعت جوزي. كنت عايزه احمر لهم بطاطس برضو جنبهم، بس الوقت ما سعفنيش خالص. يعني انتوا شايفين بعمل كذا حاجه، فالوقت ما سعفنيش. بعد الفطار بقى ابن عمة ولادي نزل، كان عنده تمرين، جوزي يوصله. فقلت له خد الكيس بتاعك اهو. ده ماما بقى كانت بعتهم لي مع جوزي وهو جاي. ماما على طول بتجيب من لولادي والحاجات دي. فكرتني بجدي زمان. جدي زمان يا بنات كان يجيب لنا النعناع. فاكرين النعناع اللي هو مدور كده ومخروم من النص؟ يعني والله وحشني قوي. وملبن على طول. ماما بقى فكرتني فيه لما عملت كده. انا ما كنتش طبعا كلت كويس، لاني كنت باكل 3، فما كنتش كلت على الفطار خالص. فانا قلت ايه، هديهم هم يتلهوا في الحاجات دي، هم اكلوا وانا هبدا اكل. اهو ده الميكس بقى اللي انا بقول لكم عليه. انا من كتر حبي فيه قعدت اصوره كذا صوره، حطيت لكم صوره دلوقتي وصوره في اخر الفيديو. بجد بجد جماعه، ده اختراع. كانك فاهمه بتشربي ايس كريم كده. انا جوزي بقى بيحب الصوبيا بالفراوله. كل سنه وانتم طيبين وبخير. جيت لكم بقى النهارده، قلت ايه اعيد عليكم واكمل معاكم بقى ايه كوبايه القهوه. امم عايزه اقول لكم الجو بره تلج. بصوا بقى الجو الرمضاني اللي انا عاملاه لنفسي. والله بصوا يعني 5 يوم رمضان ولسه ما مليتش من المنظر. تعملي ايه يا ديدا؟ ده ايه ده؟ ايه ده؟ لا ده ابيبو يا جماعه، يعني قلبي. ده ايه؟ حاطه ايه على البيتزا؟ ده ايه ده؟ ده ايه ده البلبل؟ ده ايه ده؟ اسمه ايه؟ بصل. فصل. عايزه اسمعكم وهي بتقول عليه فصل. طب ايه ده؟ مارشميلو. طب ايه ده الاخضر ده؟ فلفل. دي ايدي اصلا. انت بتعملي ايه؟ هو مش عايز خلاص. هي عايز يحطها فين؟ طيب ما انا مش اهو مكانها اهو. ايه ده؟ كسبتي؟ عملتي ايه؟ دخليها الفرن يلا. فكنت عايزه اقول لكم الجو بره تلج، وانا واقفه بطبخ والله يا جماعه معاكم. ما معرفش ان الجو تلج ولا زعابيب ولا كده. انتوا شفتوا انا ابن اخت جوزي كان عندنا، فسايباهم بره ايه بيلعبوا. كل فتره اعدي عليهم اكلهم حاجه كده واروح اكمل في المطبخ. والله العظيم ما حسيت ان الدنيا بتشتي ولا اي حاجه، بالعكس انا كنت حرانه جدا. المطبخ مشغله، شايفين الفرن ومشغله فوق وكده. مره واحده لقيت لكم حاجه بتعمل اللي هو صوت الرعد ده. ف فاتخضيت بقى. كان جوزي بقى اجى، فبقول له ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ فقال لي ده الدنيا مقلوبه بره، شتاء وبرد ورعد. والله فرحت يعني. احنا لينا فتره كتير قوي الجو حر، مش فاهمين احنا في ايه. الجو عامل احنا في صيف ولا في شتاء ولا في ايه. ففرحت قوي بالشتاء يعني. فاللهم صيبا نافعا يا رب. ربنا يملى الخير في بيوتكم كلها. كل فيديو لازم ادعي لكم الدعوه دي. ربنا يملى بيوتكم كلها بركه وبالخير كلها. لو وصلت لغايه هنا ما تنسيش اللايك والسبسكرايب لو انت جديده. ويلا نكمل الفيديو.
دخلنا بقى المطبخ تاني عشان نعمل مواعين تاني وتاني وتاني. طبعا معروف ان رمضان احنا ما بنفرقش المطبخ، عشان كده بصحى بدري اتعبد، يعني اخد الورد بتاعي من القرآن، عشان لو ما خدتوش بيجيلي اكتئاب. السحور النهاردة كان سحور كان غدا. عملنا سندوتشات برجر. كانت طالبة معانا، مش طالبة قصدي، جبن ولا فول وطعمية، بقالنا كذا يوم بناكل كده، فقلنا هنسحر النهاردة برجر بصورة زيت كده على خفيف، بس عشان انا الطاسة عندي بدأت تلزق، مش عارفة ليه، مع انها هي تيفال، بس مش عارفة بدأت تلزق، ما كانتش كده خالص. عملناه بقى كده نصاص كده، وحطيت معاها طماطم بس، ما حطيتش صوصات ولا اي حاجة عشان ما نعطش بكرة. قلت الطماطم ايه عشان ما نعطش. وشربنا معاها زبادو، وكانت الدنيا زي الفل. تاني يوم بقى يا بنات، انا طبعا ما عنديش طبيخ، لان انا متبقي عندي شوية من اللازانيا، وهقول لكم هنعمل ايه بقى تاني، عشان من بواقي امبارح. تعالوا معايا. اول حاجة، انا امبارح عملت الكنافة كلها اتاكلت ما شاء الله اللهم بارك. عندي بقى ملفيه ده جايباه من الحاجات اللي انا جايباها رمضان. عايزه اقول لكم ان انا كنت جايبه طبق، فالراجل على الكاشير عشان في ناس كتير وزحمه وما اعرفش ايه وكده، نسي يحطهولي. قامت رند اختي قالت لي خديه، وهو تحت بيتي اصلا، فابقى اجيبه. زي ما قلت لكم بقى هنا، عملنا ايه هنا. كان عندي كريم شانتيه باقيه من امبارح يا بنات، اللي هو في اول الفيديو كان من الكنافه بقى اتبقت، فحطيت عليها علبه قشطه، وقطعت الملفيه في الطواجن. وكمان ايه، كنت بوريكم على النار اللي طلعت بقى ايه اللازانيا، سبتها في الميكرويف، قعدت اسخنها كتير عشان تبقى كأنها طالعه من الفرن. والحله الصغننه دي كانت باقيه من الصلصه باللحمه المفرومه، واللبن ده لو تفتكروا باقي من الصوص البشاميل، ان انا قلت لكم خدت اللتر اللي كان في الكاسرولة، وخدت شويه ايه من اللبانه دي. بدأت بقى ان انا سخنته وحطيت فيه السكر ببركة بسم الله كده، ما بدقش والله، ما بدق، مش عشان صيام، انا عامة ما بدقش، بسم الله ويلا اقلب. يعني ما بعرفش ادوق ابدا. حطيت بقى هنا الكريم شانتيه، يعني حطيت اللبن يغرق الملفيه. لو عندك بقى عيش فينو ممكن تحطيه وتزودي له فانيليا، لو مش عندك ملفيه يعني بيبقى هو. وحطيت هنا سمنة بلدي. طبعا السمنة البلدي يا بنات وديته في حتة تانية خالص خالص. ممكن انا بعديها بستعمل سمنة جنة اللي هي الخضراء النيوزيلندي، برضو رهيبة في الحلويات. جبت الصينية دي بقى ودخلته الفرن. وجيت هنا بقى، ده الصدر اللي انا قلت لكم بقى، شوفوا بقى تتبيلة تانية وحاجة تانية خالص. مع الصوص اللحمة المفرومة قلت هعمل ايه، اسباجيتي ليا انا وجوزي وولادي، ايه ياكلوا ايه مثلا، الطبق اللازانيا اللي متبقي من امبارح كان طبق كبير. هنا بقى هنحط ملح، ركزوا معايا في دي عشان دي جامده بقى، دي جامده قوي. دي بهارات فراخ، مش عندك حطي مرقه، فلفل، بابريكا. طبعا دي انا غسلاها وحطاها، والسبع بهارات غسلاها وحطها في سمنه بلدي، دي معلقه سمنه بلدي. وبدأت ان انا اصدمها الاول على نار عالية جدا، عشان عايزة لونها يبقى زي المشوي، فاهميني؟ هي ما استوتش لسه. ده امبارح انا قطعت معاكم الصدر شرايح، ده انا قطعت الصدر 2 بس. ام علي بقى خرجت من الفرن، وقولوا لي يا جماعة الجمال ده ما يستاهلش لايك. وهنا انا المكرونة صفتها وحطيت عليها، بصوا، رشتين بالظبط زيت عشان ما تمسكش في بعض، بس مش اكتر، لان انت لو زودتي الزيت صوص الطماطم او هتحطي عليها صوص ابيض مش هيمسك فيها ابدا، فهي حاجه بسيطه كده خالص. دي خلاص بقى ايه، سخنت خالص كانها لسه مطبوخه دلوقتي، واللازانيا هي خرجتها من الميكرويف. الورق ده طلع وحش جدا جدا جدا، اللي هو عرضه 45 يا بنات. اي ورق عرضه 45 ما تجيبوش، اللي عرضه 60 هو اللي كويس جدا. فانا قلت ياخد الكام عزومه دي وغيره. بصوا ولادي يعني بجد عايزاكم تدعوا لهم في الكومنتات. تعبانين جدا. انا بقى شغاله عليه ايه، بالليمون بالعسل، يعني انا مش بدي دواء خالص يا بنات، مش بدي دواء. اديته دواء امبارح الصراحه
ما جابش معاه نتيجة، وكله يقول لك ايه الكحة بتطول الكحة. لا انا مش كده، هو ما شاء الله اخد العسل بالليمون، والله العظيم الكحة هديت خالص، وانا حسيت الولد نفسه هدى، ما كانش عارف يتنفس من الكحة خالص. فيعني حاولوا تستغنوا على الادوية، والله الحاجات اللي ربنا خلقها هي اللي فيها الشفاء اكتر. جوزي كان جايب بقى ده، ما كانش عارف ان انا عامله ام علي، فسابه والله العظيم وقعد ياكل في ام علي، قال لي تحفه. وده كان فطارنا، وده كان يومنا، ودي افكار يعني حبيت ان انا اشاركها معاكم. وانا برضو باخد افكار وكلنا بناخد افكار من بعض، عشان احنا مخنا خلاص يعني عشان ما تبقيش في حيرة هناكل ايه بكرة هناكل ايه بكرة. فانا هحاول انزل لكم كل يومين كده فيديوهات، واشوفكم في فيديو جديد، ويا رب اكون عجبتكم وفدتكم. مع السلامة.